سلام على الجميع. خيزو مشرمل او خيزو محمض، مقبله مغربية رائعه، غزاله وغزاله بزاف، تستحق التجربه. تبعوا معايا la vidéo حتى الاخير. اولا كناخذ خيزو ديالي اللي كنقيه وكنحيد ليه داك القلب اللي كيكون لداخل ديالو. انا خليته هكايا طويل حيت المنظر ديالو هكا كيكون زوين بزاف. المهم من بعد كناخذوه وكنسلقو. من بعد ما كيتسلق لينا كناخذ مقلاة، كندير شوية ديال زيت المائدة وزيت الزيتون بالزايد صافي، وكندير الثومه وكنخليها شوية تتشحر. المهم ما تحرقش لينا. كندير القزبور، وكندير القزبور مطحون، شوية الكمون، عصره حامض، وكندير شوية ديال الملحه، كندير شوية ديال الماء، وكندير الهريسه اختيارية، انا درت تحميره صافي. من بعد كندير خيزو ديالي وهكايا كنحرك فيه وكنحاول نسقيه بديك la sauce وكنخليه يطيب على مهل حتى يتشحر لينا مزيان مزيان صافي. من بعد كنقدموه في الطبيصيلات. مهم مقبله رائعة تنفعك مع الطويجنات، مع الدجاج، مع اللحم. سجلي عندك الوصفة، اكيد ان شاء الله غتجربيها وغتنفعك وغتعجبك بزاف. وما تنساوش ليا تشاركوا ليا la vidéo مع عائلتكم، مع اصحابكم، باش ديما يوصلكم اطباق متنوعة لذيذة سهلة، وبالصحه والراحة، ومع السلامة.